بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي وأنت خير الغافرين وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي. الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي. سبحان الغني الحميد سبحان الخالق الباري سبحان الحسن الجميل سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان من علا في دنوه سبحان من سلم على نوح في العالمين. سبحان من تاب على آدم من خطيئته. سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار. سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب. سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض. سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الفرد الوتر سبحان العظيم الأعظم سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ربي وسيدي ورجائي
فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل، سبحان العلي الحميد، سبحان الواسع الغني، سبحان الله تعالى، سبحان من يكشف الضر، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الواحد الأحد الماجد، سبحان من هو حفيظ لا يغفل، سبحان من هو غني لا يفتقر، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله الحق، سبحان الله القابض الباسط، سبحان النافع، سبحان القاضي الحق. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي، ويا غياث المستغيثين أغثني، ويا حبيب التوابين تب علي. سبحان من هو رحيم لا يعجل، سبحان من هو رقيب لا يغفل، سبحان من هو جواد كريم لا يبخل، سبحان من هو غني لا يفتقر. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل غريب، ويا قريب كل بعيد، ويا شاهد كل نجوى، ويا حاضر كل ملا، ويا غالب كل مغلوب، أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك، ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك. يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى حالي وتعرف مقامي، ولا يخفى عليك شيء من أمري، فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من في علوه دان، وفي دنوه عال، وفي إشراقه منير، وفي سلطانه قوي، وفي ملكه عزيز. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه، وشره تحت رجليه. اللهم إني أدرأ بك في نحره، وأستعين بك عليه، وأعوذ بك بعزتك وقدرتك. أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء، فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله. سبحان الله ما أعظم شأنه، لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعلم الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. سبحان من هو في كل شأنه له المدح، وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو، حتى ظهر على تسبيح العزة. سبحان الله العظيم وبحمده،
سبحان من لا يدفع شيء قدرته، سبحان من لا تبلغ الأعمال شكره، سبحان من لا يحيي الموتى غيره، سبحان الباعث الوارث، سبحان القائم الدائم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي ووسع علي رزقي وحسن خلقي وطيب لي كسبي وأقنعني مما رزقتني، ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني، ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، واجعل خير أعمالي خواتيمها، واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين، يا أنيس المتفردين، يا ظهير المنقطعين، يا غناء المقلين، يا قوة المستضعفين، يا كنز الفقراء، يا موضع شكوى الغرباء، يا متفردا بالجلال، يا معروفا بالنوال، يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب. سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي وأنت خير الغافرين، وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين.
سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي. الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي. سبحان الغني الحميد سبحان الخالق الباري سبحان الحسن الجميل سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان من علا في دنوه سبحان من سلم على نوح في العالمين. سبحان من تاب على آدم من خطيئته. سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار. سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب. سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض. سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الفرد الوتر. سبحان العظيم الأعظم. سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ربي وسيدي ورجائي فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل. سبحان العلي الحميد. سبحان الواسع الغني. سبحان الله تعالى. سبحان من يكشف الضر. سبحان الفرد الوتر. سبحان العظيم الأعظم. سبحان الواحد الأحد الماجد. سبحان من هو حفيظ لا يغفل. سبحان من هو غني لا يفتقر. سبحان القاضي الأكبر. سبحان الخالق الباري. سبحان القادر المقتدر. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله الحق. سبحان الله القابض الباسط. سبحان النافع. سبحان القاضي الحق. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي ويا غياث المستغيثين أغثني ويا حبيب التوابين تب علي. سبحان من هو رحيم لا يعجل. سبحان من هو رقيب لا يغفل. سبحان من هو جواد كريم لا يبخل. سبحان من هو غني لا يفتقر.
اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل غريب، ويا قريب كل بعيد، ويا شاهد كل نجوى، ويا حاضر كل ملأ، ويا غالب كل مغلوب، أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك، ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك، يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين. قد ترى حالي وتعرف مقامي، ولا يخفى عليك شيء من أمري، فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من في علوه دان، وفي دنوه عال، وفي إشراقه منير، وفي سلطانه قوي، وفي ملكه عزيز. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه، وشره تحت رجليه. اللهم إني أدرأ بك في نحره، وأستعين بك عليه، وأعوذ بك بعزتك وقدرتك. أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء، فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله. سبحان الله ما أعظم شأنه، لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعلم الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. سبحان من هو في كل شأنه له المدح، وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو، حتى ظهر على تسبيح العزة. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان من لا يدفع شيء قدرته. سبحان من لا تبلغ الأعمال شكرا. سبحان من لا يحيي الموتى غيره. سبحان الباعث الوارث. سبحان القائم الدائم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي، ووسع علي رزقي، وحسن خلقي، وطيب لي كسبي، وأقنعني مما رزقتني، ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني، ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعل خير عمري آخرة، واجعل خير أعمالي خواتيمها، واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين، يا أنيس المتفردين، يا ظهير المنقطعين، يا غناء المقلين، يا قوة المستضعفين، يا كنز الفقراء، يا موضع شكوى الغرباء، يا متفردا بالجلال، يا معروفا بالنوال، يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم، لا إله إلا الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب، سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي وأنت خير الغافرين، وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي، الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي، وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي، وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي.
سبحان الغني الحميد، سبحان الخالق الباري، سبحان الحسن الجميل، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان من علا في دنوه، سبحان من سلم على نوح في العالمين، سبحان من تاب على آدم من خطيئته، سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار، سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب، سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ربي وسيدي ورجائي، فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل، سبحان العلي الحميد، سبحان الواسع الغني، سبحان الله تعالى، سبحان من يكشف الضر، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الواحد الأحد الماجد، سبحان من هو حفيظ لا يغفل، سبحان من هو غني لا يفتقر، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله الحق، سبحان الله القابض الباسط، سبحان النافع، سبحان القاضي الحق. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي، ويا غياث المستغيثين أغثني، ويا حبيب التوابين تب علي. سبحان من هو رحيم لا يعجل، سبحان من هو رقيب لا يغفل، سبحان من هو جواد كريم لا يبخل، سبحان من هو غني لا يفتقر. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل غريب، ويا قريب كل بعيد، ويا شاهد كل نجوى، ويا حاضر كل ملا، ويا غالب كل مغلوب، أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك، ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك. يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى حالي وتعرف مقامي، ولا يخفى عليك شيء من أمري، فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من في علوه دان، وفي دنوه عال، وفي إشراقه منير، وفي سلطانه قوي، وفي ملكه عزيز. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه وشره تحت رجليه. اللهم إني أدرأ بك في نحره وأستعين بك عليه وأعوذ بك بعزتك وقدرتك. أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء، فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله. سبحان الله ما أعظم شأنه، لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعلم الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. سبحان من هو في كل شأنه له المدح، وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو، حتى ظهر على تسبيح العزة. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان من لا يدفع شيء قدرته. سبحان من لا تبلغ الأعمال شكرا. سبحان من لا يحيي الموتى غيره. سبحان الباعث الوارث. سبحان القائم الدائم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي ووسع علي رزقي وحسن خلقي وطيب لي كسبي وأقنعني مما رزقتني، ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني، ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، واجعل خير أعمالي خواتيمها، واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين، يا أنيس المتفردين، يا ظهير المنقطعين، يا غناء المقلين، يا قوة المستضعفين، يا كنز الفقراء، يا موضع شكوى الغرباء، يا متفردا بالجلال، يا معروفا بالنوال، يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب. سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي
فاغفر لي وأنت خير الغافرين وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي. الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي. سبحان الغني الحميد سبحان الخالق الباري سبحان الحسن الجميل سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان من علا في دنوه سبحان من سلم على نوح في العالمين. سبحان من تاب على آدم من خطيئته. سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار. سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب. سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض. سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الفرد الوتر. سبحان العظيم الأعظم. سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ربي وسيدي ورجائي فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل. سبحان العلي الحميد. سبحان الواسع الغني. سبحان الله تعالى. سبحان من يكشف الضر.
سبحان الفرد الوتر سبحان العظيم الأعظم سبحان الواحد الأحد الماجد سبحان من هو حفيظ لا يغفل سبحان من هو غني لا يفتقر سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق الباري سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله الحق سبحان الله القابض الباسط سبحان النافع سبحان القاضي الحق يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي ويا غياث المستغيثين أغثني ويا حبيب التوابين تب علي سبحان من هو رحيم لا يعجل سبحان من هو رقيب لا يغفل سبحان من هو جواد كريم لا يبخل سبحان من هو غني لا يفتقر اللهم يا صانع كل مصنوع ويا جابر كل كسير ويا مونس كل وحيد ويا صاحب كل غريب ويا قريب كل بعيد ويا شاهد كل نجوى ويا حاضر كل ملا ويا غالب كل مغلوب أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك يا صريخ المستصرخين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين قد ترى حالي وتعرف مقامي ولا يخفى عليك شيء من أمري فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من في علوه دان وفي دنوه عال وفي إشراقه منير وفي سلطانه قوي وفي ملكه عزيز اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه وشره تحت رجليه اللهم إني أدرأ بك في نحره وأستعين بك عليه وأعوذ بك بعزتك وقدرتك أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله سبحان الله ما أعظم شأنه لا إله إلا الله سبحان الله ما أعلم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين سبحان من هو في كل شأنه له المدح وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو حتى ظهر على تسبيح العزة سبحان الله العظيم وبحمده سبحان من لا يدفع شيء قدرته سبحان من لا تبلغ الأعمال شكرا سبحان من لا يحيي الموتى غيره سبحان الباعث الوارث سبحان القائم الدائم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله وبحمده لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي ووسع علي رزقي وحسن خلقي وطيب لي كسبي وأقنعني مما رزقتني ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة واجعل خير أعمالي خواتيمها واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين يا أنيس المتفردين يا ظهير المنقطعين يا غناء المقلين يا قوة المستضعفين يا كنز الفقراء يا موضع شكوى الغرباء يا متفردا بالجلال يا معروفا بالنوال يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب. سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي وأنت خير الغافرين وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير.
اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي. الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي، وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي، وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي. سبحان الغني الحميد، سبحان الخالق الباري، سبحان الحسن الجميل، سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان من علا في دنوي، سبحان من سلم على نوح في العالمين، سبحان من تاب على آدم من خطيئته، سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار، سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب، سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض، سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ربي وسيدي ورجائي، فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل، سبحان العلي الحميد، سبحان الواسع الغني، سبحان الله تعالى، سبحان من يكشف الضر، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الواحد الأحد الماجد، سبحان من هو حفيظ لا يغفل، سبحان من هو غني لا يفتقر، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله الحق، سبحان الله القابض الباسط، سبحان النافع، سبحان القاضي الحق. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي، ويا غياث المستغيثين أغثني، ويا حبيب التوابين تب علي. سبحان من هو رحيم لا يعجل، سبحان من هو رقيب لا يغفل، سبحان من هو جواد كريم لا يبخل، سبحان من هو غني لا يفتقر. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل غريب، ويا قريب كل بعيد، ويا شاهد كل نجوى، ويا حاضر كل ملا، ويا غالب كل مغلوب، أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك، ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك، يا صريخ المستصرخين
مفرج كرب المكروبين. قد ترى حالي وتعرف مقامي، ولا يخفى عليك شيء من أمري، فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من في علوه دان وفي دنوه عال، وفي إشراقه منير، وفي سلطانه قوي، وفي ملكه عزيز. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه وشره تحت رجليه. اللهم إني أدرأ بك في نحره وأستعين بك عليه، وأعوذ بك بعزتك وقدرتك. أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء، فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله. سبحان الله ما أعظم شأنه، لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعلم الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. سبحان من هو في كل شأنه له المدح، وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو، حتى ظهر على تسبيح العزة. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان من لا يدفع شيء قدرته، سبحان من لا تبلغ الأعمال شكرا، سبحان من لا يحيي الموتى غيره، سبحان الباعث الوارث، سبحان القائم الدائم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي، ووسع علي رزقي، وحسن خلقي، وطيب لي كسبي، وأقنعني مما رزقتني، ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني، ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، واجعل خير أعمالي خواتيمها، واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين، يا أنيس المتفردين، يا ظهير المنقطعين، يا غناء المقلين، يا قوة المستضعفين، يا كنز الفقراء، يا موضع شكوى الغرباء، يا متفردا بالجلال، يا معروفا بالنوال،
يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب. سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي وأنت خير الغافرين وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. الله الهادي وعليك اعتمادي. الله ولي التوفيق وهو نعم الرفيق. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت علي ورضني بما قسمت لي. سبحان الغني الحميد سبحان الخالق الباري سبحان الحسن الجميل سبحان الرؤوف الرحيم. سبحان من علا في دنوه سبحان من سلم على نوح في العالمين. سبحان من تاب على آدم من خطيئته. سبحان من تقدسه ظلمات الليل ويمجده ضوء النهار.
سبحان من هو مطلع بعمل جوارح القلوب، سبحان من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الله وتعالى. اللهم يا كاشف كل هم ويا مفرج كل غم ويا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ربي وسيدي ورجائي، فارحمني رحمة من عبادك تغنيني بها عن رحمة من سواك. سبحان الجليل الجميل، سبحان العلي الحميد، سبحان الواسع الغني، سبحان الله تعالى، سبحان من يكشف الضر، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان الواحد الأحد الماجد، سبحان من هو حفيظ لا يغفل، سبحان من هو غني لا يفتقر، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله الحق، سبحان الله القابض الباسط، سبحان النافع، سبحان القاضي الحق، يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجائي، ويا غياث المستغيثين أغثني، ويا حبيب التوابين تب علي، سبحان من هو رحيم لا يعجل، سبحان من هو رقيب لا يغفل، سبحان من هو جواد كريم لا يبخل، سبحان من هو غني لا يفتقر. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل غريب، ويا قريب كل بعيد، ويا شاهد كل نجوى، ويا حاضر كل ملا، ويا غالب كل مغلوب، أسألك أن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وأن تقذف حبك في قلبي حتى لا يكون لي ذكر غيرك، ورجاك حتى لا أرجو أحدا غيرك، يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى حالي وتعرف مقامي، ولا يخفى عليك شيء من أمري، فاجعل لي فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من في علوه دان، وفي دنوه عال، وفي إشراقه منير، وفي سلطانه قوي، وفي ملكه عزيز. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل خير عدوي بين عينيه وشره تحت رجليه. اللهم إني أدرأ بك في نحره وأستعين بك عليه، وأعوذ بك بعزتك وقدرتك. أنت عظيم فوق عرشك من فوق السماء، فلا يصف عظمتك أحد من خلقك يا الله. سبحان الله ما أعظم شأنه، لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم
أعلم الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. سبحان من هو في كل شأنه له المدح، وفي جميع شأنه من له المجد والثناء والعلو، حتى ظهر على تسبيح العزة. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان من لا يدفع شيء قدرته، سبحان من لا تبلغ الأعمال شكره، سبحان من لا يحيي الموتى غيره، سبحان الباعث الوارث، سبحان القائم الدائم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. لا إله إلا أنت وبحمدك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي ذنوبي ووسع علي رزقي وحسن خلقي وطيب لي كسبي وأقنعني مما رزقتني، ولا تذهب نفسي إلى شيء صرفته عني، ولا تخرجني من الدنيا حتى ترضى عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، واجعل خير أعمالي خواتيمها، واجعل خير أيامي يوم ألقاك يا مونس المستوحشين، يا أنيس المتفردين، يا ظهير المنقطعين، يا غناء المقلين، يا قوة المستضعفين، يا كنز الفقراء، يا موضع شكوى الغرباء، يا متفردا بالجلال، يا معروفا بالنوال، يا كثير الإفضال أغثني عند كربتي. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء. سبحان الحكم العدل، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم. آمنت بالله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب الأرباب. سبحان الله العلي العظيم.